ما ديال عين افران ولا المهم لو مينيرال. درت فيها شويه الثومه، كندير فيها الثومه. درت فيها زيت اللوزمر، لويل داموند امير، ودرت فيها شويه الماء زهر. كنخلطها مزيان كومسا. فوالا فوالا، فيها شويه ريحه ديال الثومه مي ما عاطياش بزاف، مي بون هي زوينه للظفار، زوينه لابو، كتإدغاطي الظفار، كتإدغاطي الجلده وكتصحح الظفار. دونك سا رونفورس لي زونغ. نحتاجو لو ديسولفون، هانت واحد القرعه ديال الديسولفون. داكوغ. نحتاجو القطن باش نمسحو الصباغه. كناخد هذاك القطن ديال اللي كنديماكيو بيه. فوالا. دونك غادي نبداو على بركه الله. دونك كناخدو الديسولفون ديالنا، بيان ايفيدامون انا تناخد لو ديسولفون سون اسيتون حيت il est moins nocif pour les ongles. نبداو بعدا نمسحو الفيرني اللي ديجا دايرينو. الوغ فوالا، ديما الفيرني احمر حاولوا تمسحوه بهاد الطريقه، ما تجلخوش ظفاركم حيت هو شويه كيخلي الدنيا مجلخه. الوغ كتحطوا القطن ديالكم فحال هكا، تخليه واحد شويه وتجروا. فوالا شفتوا. دونك انا مسحتهم بواحد الطريقه نقيه، ما جلخت ما. هانتوما كديروا فحال هكا، كتخليوه واحد شويه، كتجروا القطن ديالكم، كيتمسح بكل سهوله. فوالا. الوغ فوالا شفتوا معايا. الوغ انا غادي نوريكم الخدمه غير على يد وحده. بون انا بديت غادي نمسح كلشي، دونك سينو فوالا نحاولوا نقيوهم مزيان حيت دو توت فاصون افيك لا مانيكور غادي نقيوهم اكثر. فوالا دونك ها هما مسحتهم نقاو. دونك غنجيو نرشو عليهم هذاك الميلونج ديالنا. نحاولوا نضغطيوهم مزيان. باش نحيدو منهم هذاك لو ديسولفون. فوالا. ناخدو اون كريم، ناخد انا كندير هاد نيفيا سوفت. فوالا. نعاود نرش عاوتاني شويه ديال هذاك لو ميلونج ديال الثومه، ندير لا كريم ديالي فوق من الظفر باش نيدغاطي بور ايدغاطي لا بو و لي كوتيكول. هذيك لا بو اللي كاينه، ديك لا بو مورت اللي كتكون على الظفر في الجناب، غادي نحاول نحيدوها. فوالا. الوغ هانتوما نيفيا
سوفت. نتسناو واحد شويه. دونك انا غنوريكم الماتيريال اللي كنستعمل باش ندير لا مانيكيور ديالي. دونك عندي هاد لا بانس، سي اون بانس ا كوتيكول، يعني ديال بور كوبي لا بو مورت. هانتوما الراس ديالها تيكون رقيق، فوالا يكون الراس ديالها صغيور. عرفتش كتبان لكم مزيان ولا لا؟ فوالا ناخد ان باتوني. فوالا الوغ هو هذاك فوالا اون ليم 80. و تناخد هاد لو روبوس كوتيكول، هذا هو باش غندفعو لي لا بو مورت. فوالا دونك هذا هو الماتيريال اللي كنستعمل. او توتال الوغ دونك غنرجعو عاوتاني ناخدو هذيك هذاك لو ميلونج، نحاولو او ماكسيموم نيدغاطيو الضفر ديالنا. المهم انا غادي نخليهم يترقدوا شويه، يعني نخليهم يرطبوا شويه ونرجع معكم. داكو ا تو سويت. الوغ البنات انا دونك جليزي خليتهم ترقدوا واحد شويه، واحد 5-10 مينوت، وغنبداو ندفعو هذيك لابو بحال هكا. ما نفورسيوش بزاف، صوف الا كانت عندنا لابو بزاف لاصقه. نحاولوا ندفعوها دوسمون باش ما نتجرحوش، pour ne pas se blesser. Donc on pousse la peau tout doucement. Alors voilà, نجيبو ناخدو لا بانس ديالنا ونحيدو هذيك لابو لي دفعناها. نحيدوها بلا بانس اللي وريتكم قبيله. عرفتوا واش كيبان لكم مزيان؟ هانتوما دونك كنحيدو هذيك لابو، نحاولو نحيدو لابو سون سو بليسي. فوالا اشاك فوا نرشو هذيك لو ميلونج، نحاولو نحيدو هداكشي اللي زايد، نرشو هذاك لو ميلونج باش نيدغاطيو الضفر ديالنا اي اون لو نوغي او ميم طون. فوالا دونك ندوزو لاخر. فوالا نحاولو اون غوبوس لابو او ماكسيموم.
tout en enlevant هادوك لي ريزيدو اللي تيكونوا على الضفر باش يكون الضفر نقي. فوالا باش الضفر يتنقى من الشوائب اللي تيكونوا فيه تفرتيت لي بو مورت. فوالا نجيو هنا نحيدو لابو اللي دفينا نحاولو نحيدوها بلا ما نجرحو ريوسنا. هانتوما فوالا سي با كومبليكي. فوالا فوالا غنبقى غادا فحال هكا تنكمل كاع الضفار ديالي. فوالا نعاود نرش هذاك لو ميلونج. جو باس à l'autre doigt. فوالا هذا حاولوا تشريوه، راه شريته انا خديته من امازون بريميوم، شريته في لو سيت ديال amazon.fr. حق ما تليفراش هي في المغرب، تليفرا ليا في فرنسا هو و طمال دو ماتيريال اللي كنت خديت اون لينيا. و سي كيلكان دو لا فامي اللي صيفطو ليا par la poste par Colissimo. فوالا دونك فحال هكا. واخا هكاك ما عنديش بزاف ديال لا بو مورت حيت جو في ما مانيكور سوفون، كنبغي انا ضفاري يكونوا مقادين نقيين. هانتوما انا ما كنديرش الحامض في هاد لو ميلونج. il faut surtout pas mettre du citron ni de vinaigre حيت لو citron et le vinaigre ça bouffe l'ongle. دونك الا كان عندكم الضفر ضعيف كسوسوا الضفر ضعيف ولا الضفر صحيح، l'acide il faut éviter parce que ça bousille la qualité de l'ongle et ça détruit l'ongle. هانتوما فحال هكا j'enlève l'excédent et je continue. alors هذا بان لي واحد لو تروك هنا je vais l'enlever. voilà alors donc هاكا تنحيد تنتم غادا تنكمل لو كونتور ديال لونغل ديالي. لكم الحاجه الوحيده اللي تقدروا ديروا في داك الماء ديك لا سوليوشن هي الزيت، زيت اللوز مر، huile d'amande amère, de l'eau minérale, de l'eau de rose et de l'ail. ماشي il faut pas mettre une tonne d'ail, il faut mettre juste un morceau d'ail, c'est largement suffisant. كديروا طيف الثومه في داك الماء اللي كنصاوبوا به الاظافر ديالنا. الله يجعل البركه، سي largement assez. voilà voilà
هما تنقاو. دابا غندير الطفر الكبير. دونك باغي هانتوما ركزوا معايا، ماشي بحال هكا، هاد كوم سا. هذا راه ما كيجرح ما والو، ما كيقصح ما والو، سي جوست بوغ ليسي لونغل. كتحاولوا ما امكن تدفعوا لو ماكسيموم ديال الشوائب بلو باطوني ديالكم. انا ما كنستعملش لو باطوني الخشب باسكو بوغ موا ما كيحيدش غون شوز. فوالا هانتوما regardez moi bien, c'est pas très compliqué, c'est très facile. Voilà. حاولوا ما امكن ما تجرحوش ريوسكم، حيت الا مشيتو حتى جرحتو ريوسكم ما غاديش تخرج لكم لا مانيكير ديالكم زوينه، وغادي ça va vous faire mal quand vous allez mettre le vernis. Ça va pas faire bon en plus. Voilà. Alors. Voilà, انا j'ai fini ça. هذيك الضفر. دابا انا عاد غادي نبرد، وما عندي بردتهم ديجا مي بون. هانتوما يفو توجور، واقيلا ما كيبانش لكم باردون. الوغ يفو توجور تبردوا ضفاركم بحال هكا بهاد الطريقه، ما تبردوهمش بلا ليم اللي حرشه بزاف، سينو غادي يدوبلا ليكم الضفر ديالكم. بزاف البنات كيتشكاو ان ضفرهم كيدوبلا، كيتقسم على جوج. سي جوستومون ا كوز دو لا ليم اوتيليزي في البريد. دونك لا ليم استعملوا لا ليم رطبه، ما تستعملوش لا ليم اللي حرشه بزاف باسكو غادي تقسم لكم الضفر ديالكم وغتخرج عليه. فوالا انا كيف ما قلت لكم ما غاديش نبردهم بزاف حيت ديجا بارداهم puisque je fais ma manicure toutes les semaines moi-même. Alors هذا تهرس. Je vais essayer de ne pas trop le limer. Voilà. Alors فوالا غناخد شويه القطن لو ميتر في لو بو ديال هاد، غندير فيه هذيك لا سوليوشن اللي كنا مخلطينها. et je vais repousser un tout petit peu les extrémités ديال l'ongle باش هذيك الثومه تدخل ليا في الجدر ديال الضفر، حيت هي اللي كطول الضفار وكتقصحهم. فوالا جو refais. فوالا alors ناخدو البوليسوار. Le polissoir c'est surtout pour nettoyer l'ongle.
ماشي بزاف، عاوتاني ما توركمش عليه بزاف باسكو سا اديم لونغل. انا كنستعمل لو بوليسوار غير باش ما يبقاش ليا هذيك الغبره وهادوك لي بوتي ديفو. الوغ فوالا فوالا، نحاول نقيهم من الجناب من هذيك لا بوسيير. فوالا فوالا. دابا غادي نوريكم كيفاش غديروا comment faire pour réussir sa pose vernis. فوالا، انا غادي ناخذ لا باز دابور، نحيدو كاع لو ماتيريال باسكو نون ا بلو بوزوان. فوالا هانت نقاو sont vraiment propres. Alors les bancs, on va mettre sans vernis. حاولوا ما تعمروش الشيته بزاف même pour la base، حيت الا كانت الشيته عامره بزاف غادي الفيرني ديالكم وما غيجي مخمج. لو لونغاج كورون غيجي مخمج. انا كناخد غير شويه ديال لا باز. هانتوما شفتوا راه الشيته خاويه تقريبا. نخليوها تنشف. انا جو بونس غادي ندير ان فيرني بلو سيل ديال فلور مارون ديال فلور مارون. شفتوا je vais bien le mélanger et j'attaque. alors donc انا شخصيا ما تنعمرش الشيته بزاف، كنحاول ما امكن انها ما تكونش عامره باش ما يجينيش طفري خامج ولا عامر. كنديروا لا بروميير كوش. لا بروميير كوش سي با غراف واخا تكون خفيفه حيت غنعاودوا لا دوزيام كوش. alors j'enlève voilà. alors نخلي شويه كيكه باش ما تجيش الشيته عامره. دونك je fais comme ça. voilà حنا de toute façon là on va refaire une deuxième couche puisque le vernis il est très clair, donc on va faire une deuxième couche après. voilà alors صافي عامرة بزاف، يكون فيها شوية في الراس.
هاد الطفر غادي نعمرها شويه حيت الطفر كبير. فوالا. الوغ هانتوما لا بروميير كوش تسنيت على واحد شويه نشفات. D'abord, je vais faire la deuxième couche. Voilà. Alors, sur la couleur جات زوينه، couleur ديال الصيف. نتمنى تعجبكم لا كولور اللي نزلت. الوغ الطفر الكبير دابا جاي بيان نعمر شويه الشيته. فوالا. دونك انا بارطاجيت معكم اليوم لا مانيكور ديالي، ما روتين مانيكور اللي كندير سوفون اون فوا بار سيمين. هانتوما تري جولي مانيكور، نقدروا نديروا ليها اون بتيت ديكوراسيون افيك هاد لي بيرل. moi je vais pas le faire aujourd'hui, une autre fois مره اخرى ان شاء الله نقدر ندير لكم une démonstration بهاد لي بيرل. la décoration que vous pouvez faire avec différentes perles. عندي pas mal de couleurs، نقدروا نديروا حتى هادي. انا نعطيكم واحد en général je fais ça. ناخذ هاد les perles et je fais une petite، كندير ضفر واحد فيه هاد les paillettes pour que ça soit pas trop chargé. pour que ça soit pas trop chargé. Voilà. Je ne sais pas si vous arrivez à voir. Voilà. Donc là عجبتكم la vidéo ديالي ديروا لي un like, un j'aime et partagez-la. وما تنساوش تابوناو في la vidéo ديالي. la prochaine fois غادي نوريكم كيفاش ديروا une pose vernis bleu gel, le vernis permanent avec une machine blés UV. Voilà. Donc غادي نبارطاجي معكم pas mal d'astuces pour réussir votre manicure et votre pose vernis tranquillement. Et je vous montrerai aussi comment faire des décorations artistiques, de très belles décorations artistiques, avec de très jolis motifs, de très jolis dessins, Inch'Allah. Donc نتمنى تتابعوا لي فيديو ديالي، نتمنى انكم تشجعوني ونكون في حسن الظن ديالكم ان شاء الله. ميرسي بوكو لي في، تهلاو فراسكم، باي باي.